السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة أثاث الثقة، دائما بالغرف النوم الجميلة. اليوم جبنا لكم غرفة بزاف بزاف شابة اللي مخدومة كامل en bois hêtre. هاد la chambre اللي راهي في ال trois portes واللي خدمناها متحوفة على جالكم انتم نظرا لطلب الزبائن. خوتنا نخليكم مع الأخ خليل اللي راح يشرحها لكم بالتفاصيل. السلام عليكم الزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours من محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم toujours جديد في ال showroom تاع المحلات. رانا هنا متواجدين في قليعه قدام laboratoire، كما يقول لك محل اثاث ثقة راه معروف ولا باين كما يقول لك كي الشمعة. واش راح نقول لكم قبل ما نبدا لكم بالجديد تاع محلات اثاث ثقة، راح نشكر كاع les clients اللي سقساو علينا اللي توحشونا، راه كما يقول لكم وحشة من القلب للقلب. رانا هنايا toujours متواجدين معاكم، وراح نشكر toujours رجال الخفاء اللي راهم واقفين على المحل كما يقولون، من المسؤول الاول حتى المسؤول الاخر، كامل المسؤولين. الامانة توصل عندكم في اي وقت وفي اي لحظة. مرحبا بكم معنا toujours محل الثقة. اليوم جبت لكم la chambre اللي très très demandée، la chambre نوها، سميناها نوها، مخدومة pied gazelle، le bois تاعها le bois hêtre، حاجة ما شاء الله تاع ذيق، حاجة تاع ذيق، حاجة ماهيش قال جيون ولا 2 متر 40 في الطول كما يقول لك. الطول تاعها العلو تاعها فيها 2 متر 20، حاجة ما شاء الله عالية على الارض. شو la finition تاعها بالديكور ب l'incision، toujours ال pied تاعها toujours bien fini. والمحلات اثاث ثقة toujours نخمو كما يقول لك في la finition باش ال client يكون مرتاح معنا. نبداوكم la chambre بحول الله، نبداوكم بال milieu تاعها اللي خدمناه كامل كما قلنا. الباب تاعها en bois hêtre، الزجاج تاعها داروا له كامل هنا l'incision bien fini باش يعطي لها كما يقول لك النظرة الشابة. ال milieu تاعها كما قلنا لكم راكم تشوفوا، درنا لكم dressing وين تعلق المراة القش تاعها هي وراجلها، plus عندكم هنا دفة طاجيره وين تحطوا دوزانكم، مخدومة كامل داخل بال multipli، حاجة في الخشين، حاجة اللي صدقوني راح الانسان كي يشري حاجة يعيش بها. côté gauche تاعها الداخل، نبداكم بالداخل باش نخرج للبرا. عندكم اربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة والخمسة وين تخبي فيها الصوالح. الباب تاعها خدمنا هنا كاع ب l'incision toujours و flammé لداخل، la flammage تاعها لداخل باش يعطي لها النظرة الشابة، toujours design. côté droite كمثله وكذلك ربع دفات plus الخامسة هنا وين تخبي المراة قشها bien fini décor. شو la finition عطينا لكم la finition تاع la chambre hêtre نوها هذه اللي راح تكون كما يقول لك بقوة succès كبير. le lit تاعها، le lit تاعها خدموه ما شاء الله bien fini، متر وستين على متر وتسعين في الطول تاعو والعرض تاعو متر وستين. خدمنا لكم l'encadrement تاعو كامل ب le hêtre، capitonnage في l'antitache premier choix. حاب يقول حاجة ما شاء الله bien fini. شو la finition تاعها، شو la finition. حنا كي نخدموا حاجة نهضروا toujours على la finition في محلات اثاث ثقة. la table de nuit تاعها، la table de nuit تاعها هاي قدامك كيما راك تشوف فيها، فيها l'incision كيما راك تشوفوا في la chambre، راح تشوفوا في la table de nuit تاعها اللي فيه deux tiroirs كيما يقولوا، حاجة bien finie. راكو تشوفوا هاي ليك، هاي la finition و toujours pied gazelle، pied gazelle عالية على الارض. المراة تقدر تسيق، تقدر تنطواي la chambre تاعها. ودرنا لكم un pouf مهدي من محلات اثاث الثقة. بوف هذا يجي في l'avant تاع le lit وتقدر déplacer وين تحب، toujours pied gazelle مع le design كيما راك راح تشوفوا كامل في la chambre. والقعده تاعو والله صدقوني خوتي حاجة مريحه للعريس والعروسه، عندهم واش يستفادوا من هذا le pouf اللي يجي في l'avant تاع le lit. petit dossier تاعها هاوليك، نروحوا le petit dossier تاعها toujours في design وخدمنا له les pieds تاعو pied gazelle. la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها خدمناها style bureau. ماهيش كيما يقول لك compliqué، حاجة سهلة وخفيفه. خدمنا لكم miroir تاعها toujours ب l'incision هنايا، l'encadrement toujours كامل ب le bois hêtre. deux portes لهنا وين المراة تخبي صوالحها، plus هنايا كيما يقولوا table maquillage، تحط فيه هذا ال coffre هذا تخبي فيه maquillage، c'est un tiroir pour maquillage. Bien sûr هذا الثقة زاد حداد لكم deuxième pouf، هذا للعروسه باش تستفاد منه، تقعد فيه وتزوق روحها. واش راح نقول لكم في الاخير؟ السعر تاع la chambre هذه اللي راهو شباب 21 مليون و800، le bois hêtre راهو كيما يقول لك هنا بالسعر تنافسي، 21 مليون و800 مع النقل والتركيب. Le pack بلا ما ننساو، le pack اللي تشريه من غير محلات اثاث ثقه، حاب يقول hors showroom تاع اثاث ثقه، راح تخلصوا 3 ملايين و500 هنا، على برا تخلصوا ب 6 مليون. واش فيه le pack؟ Matelas D 30 premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء، جهة تاع الصيف، orthopédique، sommier coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايط ومسند bien sûr، والنقل والتركيب مجانا من محلات اثاث ثقه. في الاخير ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، partagez، خلي la famille يشوفوا. اي استفسارات اتصلوا في الارقام هذوما، نوصل لك الامانة للدار وخلص في الدار. راكم مع الاخ خليل، سلام.